لاباس عليكم. اليوم dans la série ديال le retour à l'école ou le boulot ندير لكم une vidéo ديال comment avoir une peau اللي تكون entre guillemets parfaite ما فيهاش les imperfections ou avec un rendu naturel. دونك الا كانت هاد لا فيديو كتهمكم بقاو معايا. اول حاجه مهمه بالنسبه لي انا في لا روتين تاع هي بحال ديما لا كريم هيدراتونت. انا جوتيليز بور لو مومون هادي ديال بيوتيرم سي لا اكوا سورس. دايوغ ما بقى فيها والو، شي دوز يوتيليزاسيون غادي نساليها. هادي الي بارفيت من تحت المكياج حيتاش ما كتحش بها ثقيله، الكول با البناتخ رابيدمون في لابو. دونك الا كنتو ديرو غتماكيو ابخي ديك الساعه فيت في. غادي نرطب لو كونتور ديال العين ديالي بالزربه، كنستعمل هذا ديال افين. directement après un de fond de teint j'utilise هذا ديال كلينيك اللي عنده كوفرانس زوينه صراحه، و اون بليس هي اس بي اف 15 سورتو دابا مع هاد الوقيته باقي كاينه شويه ديال الشميشه. دايوغ حتى في ليفر سي بيان انكم ديروا دي فون دو تان فيهم اس بي اف. باغ كونطخ هذا كندير منه فريمون شي شويه حيتاش كنبغي واحد لو روندو يكون ما يكونش كيكي. هذا اون فوا كتكثر منه كيعطيك داك لافي. دونك انا جيسي انني ندير منه غير شويه. القطاره دازت الضوء هي اللي كدير الصداع من قبيله. و جابليك تو بليبونج ديال Fenty Beauty. Pour le moment il est un peu clair pour moi حيت j'ai bronzé un peu. Normalement c'est ma teinte pour l'hiver, mais on va tout rattraper avec le bronzer. الا ما كنتوش غديروا برونزر حاولوا ما امكن يكون لا كولور ديال فون دو تان سي لا ميم كولور دو فوتر بو. ابري غندوز واحد لونتي سان اللي علاش كيعجبني بزاف وكنستعملو حيتاش خفيف وما كيديرش دوك الخطيطات من تحت العين او كور دو لا جورني. دونك غندير هذا ديال سيرجيو سالفاريس بيرفكت جلو في لا تانت بيج فونسي. C'est très important l'anti-cerne. تقدروا تزابيو لا بارتي فون دو تان مي لانتي-cerne ضروري خصوصا الا كانوا عندكم دي سيرن. انا بالنسبه ليا سي اوبليغاتوار الا كنت غنماكيي. مي si parfois je décide de sortir ou là d'aller au travail ou en stage sans me maquiller, moi ça me cause pas de problème. Donc إما كندير la totale إما je mets rien du tout. C'est comme ça. Directement après je fixe mon teint بهاد la poudre ديال Maybelline Fit Me matte plus poreless. هادي normalement قالك elle floute les pores et tout. انا je suis pas très convaincue de la poudre هادي، جاتني شويه ثقيله. دونك غنديرها كتبان انكم دايرين البودر. سي بور سا جو لابريسي با بوكو صراحه. دونك وجيساي انني ندير منها غير شويه باش ما يجيش لو تان ديالي مغبر. غندوز نغيشوفي مون تان. سي با اون ايتاب اوبليغاتوار مي كوم جو زي دي عندي لو فون دو تان سي ما تانت ديفير. دونك ضروري خاصني نغيشوفي ان بو باش ما يبانش il est un peu clair pour moi. J'utilise le trio هذا. d'ailleurs je l'ai trop utilisé pendant هاد l'été هذا حيتاش كانوا فيه دو تانت اللي كيعجبني نخلط في لا سيزون d'été. surtout كنت généralement كندير une couleur brillante sur mes yeux
Donc je préférais rester mat sur le fard à joues. Donc كنستعمل هذا. غادي نابليكي بواحد البيتي بانسو. اللي فين هو ماشي مشى. جو utilise un autre. غادي نستعمل لو برونزر. On dirait que j'en ai estampé. C'est juste parce que هذا il est trop précis. Il est surtout pour le contouring. انا ما كيعجبنيش ندير شي contouring marqué pour sortir. C'est juste ni pour sortir ni pour travailler. Je préfère un truc يكون bien flouté. جو réchauffe mon teint وصافي. ما كيعجبنيش داك الخطوطه هكا موني ما كندير ليه والو. كنت خارجه اليوم وقلت علاش ما نصورش لكم. Pour le blush, غادي نخلط هاد les deux teintes mais très légèrement parce qu'ils sont pigmentés. J'en ai un peu trop mis ici, je laisse tomber avec eux. Et voilà, c'est tout pour le teint. غادي نصايب mes sourcils ندير شويه الماسكارا و ان rouge à lèvres et je reviens après باش نوريكم le résultat final. كما شفتوا ما كنديرش grand chose sur mon teint. C'est juste l'essentiel وما كنكثرش حتى en quantité. J'ai pas mis de d'illuminateur حيتاش ما كانش كيعجبني نديرو هاد الصيف. ما عرفتش علاش ما كانش كيعجبني tout simplement. Voilà les filles, je reviens après باش نوريكم le résultat. Voilà les filles, le résultat. ملي درت الماسكارا وروج à lèvres جي هاد الماسكارا هادي ديال سيرج لويس الفاريز اللي كنت وريتكم في اخر فيديو. فوالا لو روندو ديالها فريمون كتعطي لا لونغور، كتعطي واحد ليفي ناتوريل وداكشي اللي كنت باغا انا صراحه. Et pour mes lèvres j'ai mis هاد le crayon à lèvres ديال سيفورا. هادي لا تانت ديالو ستاش يدير بحال هكا. وهاد لو روج على ليفر ديال كيكو اللي فيه نص روج على ليفر مات ونص غلوس. هذا اللون ديالو 105. انا درت لو كوتي مات. جو بونس ندير ان بو دو غلوس باسكو عندي كاع لو تان كلشي مات. سويت اون بون سواري ولا اون بون جورني، سا ديبون فوقاش كتشوفوا ما فيديو. نقول لكم تهلاو في راسكم بزاف ونتلاقاو في لا فيديو الجايه. باي باي. From the heat wave stole my emotions. I left my doubts when I was swept by the ocean, and every pulse from the tide was a finish line. A wave race we were made to ride. You and I were first in line, and we took them by surprise. I was with you all the time. You may not realize, but I